مرحبا حبايبي، كيف اليوم رجعكم فيديو جديد وهو ايش هذا الفيديو يا نور؟ والله يا ديمار حابة نعمل هالفكرة. ايش؟ اليوم بدي تعشينا على كيفك، يعني نصدمه لبابا. يلا. بس ايش بدي اياكي تخبي له بيته، أكلة تكون غالية يعني. غالية. هيك عليها القيمة يعني. لا تخافي علي. والله بابا بدي اياك والله نكون مفاجئة وهيك نسوي انا وليمار. الله لا خلي ليمار تنزل، ليمار انت عليك ها، ما بدي انزل انا معكم، انت لا تستخبي. ايه لا تخافي لا تخافي. ليمار انت ها تمام؟ او انا اصور. إيه. او بابا ما بس. ايه ايه انت تستلمي انك تفلسيه. لا تخافي علي. بدنا أكلة فخمة أنا وأنت بنحبها. يلا. في قلبي بقلب، في أكل بقلبي. تعالي نستنى بابا. بابا. بابا عم نصور فيديو اليوم ليمار لتساوي بدي اختار الاكل، بدي اختار الاكلة انا. لا اليوم. إيه. والله مو اخترعتوا لي اختراع. نور اخترعته. ايه انا وياها اخترعناه من عقل. الله. تاكلي؟ بس ما لا بس هلا نزل على البازار بقول لك. ايه يعني هي اللي تختار، انت ممنوع تقول لا. خلص انا على كيفك. الله بنشوف. بدي اختار اكثر اكله غالية. يلا بينا عليك. يلا والله يا جماعة نزلت بابا على الشارع. الله نزلتني على الشارع، طلعوا مطر، شوفوا المطر. إيه. يعني هلا يعني هلا ايش تشتري يعني؟ اروح على الهاد على البازار بقول لك شو. طيب لنشوف لحتى نوصل. الله يعينك. الله يعيني على هالنزله اليوم، اليوم يا حبة والله الطعمين على كيفك. لنشوف ايش الطعمين بقى هلا على كيفك. بس يلا يا جماعة خليكم معنا لحتى نوصل على البازار. يلا يا جماعة وصلنا على البازار. والله هي البازار. شوف لنشوف ليمار ايش بدها تنقي لنا اكله. تعالوا لنشوف. ايش بدك بعدين؟ لا والله والله وينه؟ وينه ما بعرف. ايش بدك تاخذي؟ احنا وصلنا. شو؟ سمك. سمك؟ yes. من هيك؟ ايه. يلا بينا، يلا والله بناخذ بنرجع لكم. شوفوا لي ها عم تنقي، عم تنقي ايش بدها تاخذ لسه. طلعوا لسه عم تنقي ايش بدك هلا غيره خانم؟ خربتي بيتنا، خلتنا نجيب هالسمك. هلا بتشوفوه المسا بس تجهز، هلا بس يجهزوه. ايش بدك كمان يا خانم؟ هلا مع الجرجير بتاكل، يعني من دون جرجير ما بتاكل. بدها جرجير كمان، يا عيني على الله. يلا يا جماعة خلينا هلا شو ناخذ لنا جرجير ونمشي. اليوم زحمة في البازار، اليوم البازار زحمة. ليمار الله بتضيع. وين ليمار؟ شوفوا اليوم اكلناها مطرة ميكنة اليوم، يا عيني على المطرة. بدهم ياكلوا هلا. طلعوا هون الخضروات، وهي ليمار عم تنقي، عم تشوف ايش بدها. استنى بابا وصلنا على الجرجير. تعي هلا بنلاقي من تحت، تعي. هلو هاي الفواكه، هاي البيض. يا عيني اكلناها مطرة، يا عيني على الله، يا عيني على هالمطرة. يلا يا جماعة بنرجع لكم. يا جماعة خلصنا من البازار. شو؟ تعي لهون الريحة في مطر. تعي بابا الله يرضى عليكي. اشتقتي لها للمدرسة؟ ايه تعي يلا تعي. تعي تعي يلا. مطر مطر بنتي كبس. الله يسلمك مدرستي. تعي يلا روحي روحي. اول ما اول انا اول اول اشتغلت لمدرستي، حدا بيشتغل لمدرسته في هالمطر؟ اكلناها مطرة وتبهدلنا. برجع لكم هلا نوصل على البيت لاني اكلناها مطرة ما شاء الله، فتحت ابواب السما اليوم. يلا يا حبايبي بنرجع لكم. يا جماعة ضيعتنا لليمار، هي راحت. شوف والله شو تجي. ما بينت هي وينها؟ قولي وين راحت هي؟ هات هي. اطلعي من هون من ورا، تعالوا نشوفها، تعالوا تعالوا نلحقها، تعالوا نشوف. اطلع والله لازم تيجي من هون ليمار. ايوه ايوه اطلع الدرجة. هلكتني في هالنزلة والله، هلكتني اقسم بالله هلكتني. لك لا، والمشكلة محل البازار كله طلوع، تلفتني تلاف. تعال نشوف شو وينه. وينه؟ إيه مين بينه؟ الله اكبر، وين راحت هي؟ لا لك وينه؟ الله اكبر. يا كأني ضاعت، كأني ضاعت البنت. العمى وينه؟ ليمار. اوف يلا يا جماعة بنشوف ونرجع لكم. هيك شوفوها بدور علي. هيك عم بدور علي. شوفوها اجت، كانت عم تدور علي. لك وين رحتي؟ وين رحتي؟ كنت عم بمشي انا. شو؟ ما شفتك. خفتي لتضيعي؟ إيه. بتعرفي وين الطريق تروحي على المدرسة؟ تكون وراي. ايه اني عم تعيفيني وبتمشي؟ لا ما انا كنت عم بمشي قدامك والله. عم تمشي قدامي، عم تكذبي كمان. والله كنت عم بمشي قدامك. لا والله. طلع شو عم تبكي؟ والله اكلتيها يا ليمار. قاعد ضل بالي، قلت وين راح؟ قلت الا الله ما تلحقني، قام طلعت عم تبكي. يعني شوفوها. يلا يا بابا بس نوصل على البيت نرجع لكم. الله جينا على المول. طلع الساعة بتنقي شو ايش بدها. طلعوا ايش بدك؟ طحينة. مشان ايش طحينة؟ مشان اكل مع السمك. شو اكلك حاف؟ لا اله الا الله على الورقة والله العظيم. خليني ادور احسن من هاد. بدك احسن كمان؟ لا اله الا الله على القصة. بس خديها خديها، هي نفسها خديها. كبيرة. ما ليش كبيرة؟ خدي من هي خلصينا. روحي احلقي. واضح. يلا يا جماعة نرجع لكم حتى نطلع على البيت. يا جماعة تعالوا نشوف بابا شو عم بيعمل. بابا شو عم تعمل؟ هلا انت شوي على كيفك. هي الاكلة هي جبتي لنا سمك علقتيني فيه، امك ما تغسله. طب انا اشتهيت عليه، ايش اعمل؟ لا اله الا الله. طلعوا يا جماعة، طلعوا هيدو على كيف ليمار. طلعوا يا ننظف لها السمك للخانو. هلا وين نحطه بعد ما هلا شلون نحط له؟ بنتبله ونخليه يغوب تبله. ايه. طلعوا يا جماعة هذا الدم، الدم هذا جمدان. شفتوه؟ هذا لازم لازم نشيله. لازم. شوفوا يعني. تعالوا شوفوا. اوه بابا عم نطفة، بعدين نتبله. سمكة طايرة، سمكة طايرة. بابا بدي اعمل هي الحركة. وسمكة طايرة. يا جماعة مين بحب السمك؟ اللي بحب السمك يكتب لنا بالتعليقات. هي اليوم على الأكلة على ذوق ليمار. على ذوق. ماشي يا حبايبي، اليوم على ذوق ليمار اليوم. يلا هلا خليكم معنا لبين ما نخلص غسل وبنرجع لكم يا غوالي. معنا لحتى بابا يتبله. يلا خليكم معنا يا جماعة. شوفوا شوفوا بابا هلا. ايوه هيك يا جماعة طلعوا يا عيني على السمكات. حطيت طبقة بطاطا، أنا بحب هيك يتأمر البطاطا. وهذا السمك مغطينه. حط لها شوية ملح. ملح؟ ليش؟ تملح شوية بطاطا. أنا بحب الملح. أوه. يا عيني يا بابا يا عيني. الله يا عيني، الله طالع السمكات. سمكات. والله اليوم خربت بيتنا، صحيح خربت بيتنا اليوم ليمار. بس هي أطيب أكلة لبابا. أنا بحب الأكل بس والله طلبت طلبات حلوة يعني. yes. يعني أنا هي الطلب هذا ممتاز ممتاز عندي. الله تعالوا ايش نساوي؟ تعالوا نحط زيت. زيت زيت. وين نحط زيت؟ فوق السمكة. مشان ايش؟ مشان نغرقوا زيتها. زيتها. يعني بلا الزيت السمك ما بيتأمر. ما بيتأمر. نجي نحط هي هون. الله. وين؟ تعالوا هيك الطرف. شوف هالسمكة. شوف السمكات. نحط هي. نحط هي. خليني اروح هذا الطرف لانه ما عم ببين انت. هيك. بنحطها في البط هيك. من فوق البطاطا. كم وحدة؟ 4. ونيجي لهون ونحط هي هون. ها ها شوف شوف شوف. بعد شوي. هيك طلعوا. يا عيني على السمكات. نحط هذا هون هيك. نحطه فوق. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني عيني. والله ايش نسوي يا ليمار؟ يغسل الايد. صابت. لأنه صاروا زيت. بابا. والله يا حبايبي. ايه. شو بنساوي؟ نشيله هذا من هون هيك. وين بنحطه يا حلوين؟ وين؟ بالفرن. في الفرن. ساعة، ساعة ونص وبنرجع لكم. يلا خليكم معنا. وهي يا جماعة شوفوا هي الله هسه نسينا نطالعه. نجرحه من هون هيك. عشان ايش؟ عشان قلبه يستوي. فرجوه يا عيني على السمكات يا عيني. نرجع بنحطه لحتى يستوي هذا الوجه. يا عيني على السمكات يا عيني. الله يلا بس يستوي نرجع لكم يا حبايبي. ايه اغسل اغسل، من شوي بهدلني قال ما بعرف اغسل انا جرجير. يا بابا انا ما بأمن اكل من ايدين حدا. قال ايش قال ما بأمن ياكل من ايد حدا. اذا ما غسلت بايدي ما بقدر انا. مبين كثير عم تحسن تنظف. طلع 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 النظافة، النظافة بابا، النظافة، واحد ياكل وهو مغمض. لك وبعدين ايش هالدقن؟ شلون؟ قالوا له نعيما انحلق دقنه يا عيني. شلون؟ هلا ما لاقي لها غير بيطلع عنا وحدة وسخة. لا مو عيب. ايه ماشي على المي وطفى. قال ايش انا جاي عم بقطع الجرجير، قام قال لي وقفي انا بغسله وبس قوي. هلا بتعرفوا هدول يا جماعة شو هي؟ طلعوا هي اسمها سلطة الجرجير. طلعوا هي بتفرموها هلا هلا بعد ما بتخلص ونجهز السمكات. فرجينا فرجينا السمك شو عم جهز. طلعوا. ايه غبشت الكاميرا. يا عيني طلعوا طلعوا. أوه. الكاميرا وقفت من المنظر. يلا هلا يا جماعة بس يصير نرجع لكم تشوفوا السلطات هلا الآسيوية. يا عيني. سلطة الجرجير. جماعة شوفوا لي ليمار. هي اليوم على طلبة لليمار هي الأكلة. شوفوا اليوم خربت بيتي. شوفوا اليوم هي على طلب ليمار. شفط على كل يا جماعة. هلا هيك انتهى معنا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، ولا تنسونا ال like وال share و subscribe. يلا يا جماعة شو عم تضحك؟ لأن اليوم خربت بيتي، الله يسامحك. يلا يا جماعة بشوفكم على خير.